لا تاستك سوى له بانج كذا شفته كنت معاه في الستريم اكيد واحد ترول اول ما دخل قال لي سلام عليكم اشكرني على الفلل ايش تقول له اشكرني على الفلل ولا لا عفوا شيل الفلل شيل الفلل حط الفلل في اللهم اني صايم لا صايمين بان على طول خلص واحد يقول لي احترم متابعينك داخل دخلني الجنة بالفولو حقك داخل باب بيتي هو والثاني يقول لي اشكرني على الفولو والله جيت فيتي ما اشكرك على الزيارة امشي اليوم صاير عنيف لا والله القسم بالله مبسوطين الحمد لله بس هذا افاكره هذا كان متعب تاستيك الاسم هذا وبندوا هناك في الستريم فانا قلت ما اريح راسي الثاني يا اخي ما ادري جالس كل كلمة اقولها زعلان يتنكت احنا عارفين الستريم عندي كله مزح وتريقه وهبل ونتريق على بعض ويبولي يتشاتر ولما نزعل كل شويه يا عمي حينكد علينا ستريم لا عمي من بدري الى اللقاء قل له يا حبيبي اشكرني على الفولو امزح حط امزح وراح على طول عشان الحق على طول لا ما وصلك الكلام بسرعه قد تبند طول عمرك نفس الاسلوب اللي ما يعرفك ازعل ايه فقلنا فاهدى يعني خذ وقت عشان تعرفني مش انا اللي لازم اعرفك عمر اعتبرنا في بيتك لا حبيبي في كل الحالات انا معتبرك زي في بيت صدقني لما يجيني واحد بزر في البيت اقل من عمري بعشرين سنه ايوه ستارت ايش كيف تتوقع اتعامل معه في البيت اهلا الله يسلم تفضل طال عمرك ايش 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 عند البزر ده ايش فيه ها يا بابا كيف حالك ايش اخبارك كيف المدرسه كويسه خلصت اختبارات ايوه خلصت اختبارات نعم يلا شكرا حبيبي الى اللقاء يا عمي تغل طيور الجنة أبلع فولو على أسلوبك الراقي نعم هلا والله أشرق أتوان والله أوكي شايف الناس أبلع فولو على أسلوبك الراقي نعم ويجيك واحد يتمنن عليك قول شكرا أعطيتك فولو شكرا أعطيتك فولو أحترم متابعينك خذ الفولو حقك إيه خذ الفولو حقك كنت عارف شو تسوي فيه ايش سويت اوه حماده ما حد شافها هذه هذا الماضي الاسود هذه ما انساها نزلت في اليوتيوب اليوتيوب الكلاب يا اخي يجيبوا حاجه قديمه القناه اي لما اروح على التوب يوز كليب الاقي اغلبها انا وكلها بلايز لي كله مجنون لا بس الله ايام ايام الفن شوت كلب يضحك مقطع سمادي التكتك شغل مقطع سمادي والله ولا تزعل اوه يا جد انت بالي فلو من 3 سنين معليش عماد صوته متغير قبل ما اقول نحفان نحفان ولما تتحن في تغير صوتك الحمد لله لما كنت احضر كنت مشغول على تويتش كثير حبيبي الله هيك اي وقت مرحبا بك كل غايب معي هذه حلوه جابها بلس 18 فاكرها هذه حماده لما كانت هاريكين كيت يا احلى كيت كانت هاريكين كيت ما ابغى اضرب هذا كان عنده تورميل يا عيال وهذا جاء اداك وحده انا عندي جو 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 خلاص لما كان المايك يخرب يا عيال روبوت اي روبوت هذا الفلاش العظيم هذه فاكرها هي شوف الفلاش هذا انا مصر اسوي فلاش انا مصر اسوي فلاش اوتو كنسلت اللوتو حقتي ابداع يا عيال ابداع اوكي اي تايم
فلش شاشه ذات ما عندي فلاش لهذا نفس بدايه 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 احول تركت كلام انا معي باوش 3 2 1 اوكي كلام تعالك اكشن خلي لين نسوي بش علينا ماتت يا ولد دي كان كلا ما معاد لا خلاص ما عندك ور يعني ما عندي ور بقي لي ون منت معي اقنادو لا الجنجل is what side I'm sure خلي لا تنبش لا تنبش اهو قلت لك لا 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 تسوي الحركات الزباله دي يا زباله بعيد يا زباله عنده فلاش ما انت بعيد من الفلاش لانه لو صادك تموت على طول ما فيها كلام كذا اوكي ما بجيب راح تفتح يمشي ترى نايس تو لازم امشي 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 جري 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 ما عندي جريني بسرعه جريني الله يخليك وراي وراي حمادة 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 هاي داي قدام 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 أو قدام أو قدام نظيف second time he tries to hit me وما يعرف بيقتلني بعدين يعني بيموت صح هيل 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 rapid is better in this game yes I know what the fuck was that man سوالات سوالات والله انا المفروض ما سويت التاكس المفروض ارجع لو رجعت ما كان موت انت صح هد داون هد داون الف بالله كان قد عنده الف ولا ما عنده ما عنده No! No! Oh no no, هذه معنا I don't know what should I report this guy for. No, no, man. Not it's not reportable. Report to Ash. He said the report. He didn't end. He didn't grief. جالس يحاول. He's bad. He was the main reason we lost the game. Or at least one of the main reasons. لا لا دوبنا كفشنا. بس ما في ولا تيم فايت سوى فيها شيء جاكس. من بداية من أول كان المفروض مخلصين الجيم عمر we were so ahead. كلهم كانوا معدمين. يلا عافية. يعني ما ماني شايف فيها. عافية عافية. حمادة سوى دامج أكتر من لو حمادة شد حيله ضربتين كمان سوى دامج أكتر من جاكس يعني.